ديال ميمون الكحل، سلطان الميامين كي تنسميه سلطان الحمام. الكحل سبحان الله، الكحل كيجبد. انا بعدا كيعجبني اللون الكحل، واش حتى نتوما؟ والله اعلم. على اي، هاد الحميمة كي قلت لكم دخلت عندنا وقالت لك ماما مادام انها زوجت فينا انا غادي نربيوها ونخليوها تتكبر ونطلقوها. فسبحان الله، الاحداث اللي وقعت لينا في الدار واللي كنا كنشوفوا واللي كنا كنحسوا بها، كنقولوا واش تهيؤات؟ حتى ولا كل واحد تيعاود اشنو وقع ليه ولا شنو شاف ولا اشنو كيحس، وسبحان الله. رغم اننا الحمد لله كنطلقوا القران في الدار ولكن ما اذتناش، اللهم لك الحمد. رغم هكاك ما اذتناش، ما اذيناهاش، لان حنايا عطيناها طعامنا وعطيناها كلات من ما كتنا القمح ملي كنا تناكلو كنعطيوه منها، كنعطيوها تشرب. كنا كي قلت لكم كنوكلوها حنا في الاول حتى كلات وتنشربوها، كنقولوا غير حمامه. ولكن احداث اللي وقعوا انا غنحطها لكم ان شاء الله من بعد في فيديو، وغادي تسمعوا حتى ماما كيفاش كتعاود، وتقدروا نشوف الشريف على حسب انه عيان شوية واش يقدر يعاود ولا لا. المهم كلشي نعاودو لكم.